Bonjour, aujourd'hui on va voir comment écrire une demande d'emploi. On vous propose deux modèles de demande d'emploi, les unes des meilleurs exemples. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنتعرف كيفية كتابة طلب عمل أو نموذج عمل باللغة الفرنسية. نقترح عليكم نموذجي لطلب عمل باللغة الفرنسية وهم من أفضل النماذج. Premier modèle. إذن الآن سنتطرق لأول نموذج. Alors, أول شيء لدينا معلومات عن المرسل émetteur والمستقبل أو المرسل إليه récepteur. إذن على الجانب الأيسر نكتب prénom nom الاسم الشخصي والعائلي، adresse العنوان، كود بوستال الرقم البريدي، ville اسم المدينة، تليفون رقم الهاتف، مايل البريد الإلكتروني. إذا هذه معلومات تخص l'émetteur أي المرسل. récepteur هو المستقبل، نكتب اسم nom de l'entreprise اسم الشركة أو المؤسسة، adresse العنوان، كود بوستال الرقم البريدي، ville المدينة التي توجد فيها المؤسسة. نمر الآن إلى الجزء الثاني. الجزء الثاني هو جملة نكتبها في وسط الرسالة à l'attention de. إذن إلى المرسل إليه. إذا كانت صاحبة الشركة سيدة فنكتب مدام ونذكر اسمها، وإن كان صاحب الشركة سيد نكتب à l'attention de monsieur ونكتب اسمه. أما إن كانت مصلحة فنكتب à l'attention du service des ressources humaines. إذن نكتب إلى مصلحة الموارد البشرية، ressources هي موارد، humaine البشرية. نمر الآن إلى الجزء الموالي objet. objet نقصد به موضوع الرسالة، طبعا هو طلب ترشح للعمل، candidature pour un emploi de. إذن هو ترشح لعمل de. نكتب هنا لدينا بين قوسين type de poste هو نوع العمل، إذن لا نكتب type de poste بل نكتب اسم العمل. إذن ما كتبته بالأحمر هو عبارة عن شرح للرسالة ولا تكتبونه. إذن type de poste تكتبون اسم العمل، مثلا candidature pour un emploi de journaliste ou bien pour un emploi de téléconseiller. إذا تكتبون اسم العمل. pièce jointe هي الوثائق المرفقة، نكتب curriculum vitae ونقصد بها السيرة الذاتية. نمر الآن إلى بداية أو مضمون نص الطلب. مدام إن كانت سيدة أو مسيو. إذا كنتم تعرفون أن صاحب أو أن الذي يترأس الشركة سيدة تكتبون مدام فقط، وإذا كنتم تعرفون أنه سيد تكتبون مسيو فقط، وإذا كنتم لا تعرفون تكتبون مدام مسيو à la fois. إذا تكتبون الاثنين. Alors, madame, monsieur ou uniquement madame ou monsieur si la civilité du destinataire est connue. يعني أن تكتبوا فقط مدام أو monsieur إذا كنتم تعرفون جنسية صاحبة الشركة، وإن كنتم لا تعرفون تكتبون الاثنين. ثم تمرون هنا depuis peu titulaire تكتبون le nom du diplôme depuis peu titulaire أي منذ وقت قصير
حصلت أو لدي اسم الدبلوم تكتبون nom du diplôme. Je recherche actuellement un premier emploi en qualité de type de poste. إذا سأشرح لكم معنى هذا، أي أنكم تقولون أنا منذ فترة قصيرة تحصلت على هذا الدبلوم، تكتبون اسم الدبلوم الذي لديكم. Je recherche actuellement un premier emploi، أبحث حاليا عن أول عمل en qualité de بجودة وتكتبون type de poste نوع العمل الذي تريدونه وليس عنوانه، أي تكتبون إن كان عمل مثلا في مجال الاقتصاد أو التواصل وتكتبون هنا المجال الذي تريدون أن تعملوا فيه. Si la candidature fait suite à une offre d'emploi. إذا كان هذا الطلب هو رد على نوع من على طلب عمل، أي أنكم تعرفون نوع العمل الذي تقدمون له هذا النموذج، تكملون هذه الجملة. Aussi ayant eu connaissance que vous recherchiez un collaborateur correspond à ce profil suite à votre offre publiée sur lieu où a été publiée l'annonce. Je souhaite faire acte de candidature. إذا كنتم تعرفون أو كانت رسالتكم أو طلبكم مرد لطلب عمل محدد فتتممون هذه الجملة، تقولون أنكم تعرفون ayant eu connaissance que vous recherchiez un collaborateur، أي أنكم تبحثون على شريك correspond à ce profil يلائم هذا الطلب suite à votre offre publié sur، وتكتبون publié أي أن هذا طلب العمل أو المتوفر قمتم بنشره sur lieu، تكتبون اسم المكان الذي وجدتم فيه هذا العمل، أي إن كان على جريدة تكتبون عنوان الجريدة، أو إن كان على موقع إلكتروني تكتبون اسم الموقع. Je souhaite faire acte de candidature. إذا أريد أن أقوم معكم بعقد ترشح. إذا في الحالة الثانية si la candidature correspond à une demande spontanée. إذا نقصد ب une demande spontanée أي أنكم تقومون من تلقاء نفسكم بطلب العمل. أي بدون أن تضع الشركة أي بحث عن فرص أو أي عمل في أي موقع أو في أي جريدة. إذا في هذه الحالة لا تكتبون الجزء الأول هذا، لا تكتبونه، إذا كان طلب العمل تلقائي أي أنكم أنتم من تضعون الطلب من تلقاء أنفسكم فلا تكتبون هذا الجزء الذي وضعت عليه الأصفر، بل تكتبون الجزء الثاني. تكتبون هذا c'est pourquoi je souhaite par la présente faire acte de candidature pour tout poste correspond au sein de votre entreprise. أي أنكم هنا تقولون لهذا أتمنى أن أقوم بعقد ترشح لأي منصب عمل داخل مؤسستكم au sein de votre entreprise. إذا كان طلب عمل تلقائي تكتبون هذا الجزء الذي سأضع له اللون الأزرق. بعد ذلك être l'opportunité de mettre à profit les compétences que j'ai pu acquérir dans le cadre de ma formation et de stage
du stage afférent. إذا هنا تقولون أن تبحثون عن فرصة أن تضعوا جميع مؤهلاتكم compétences وجميع تكويناتكم formation وجميع تدريباتكم stage afférent لخدمة هذه المؤسسة. Cet emploi serait l'occasion de me familiariser un peu plus avec le monde professionnel, mais surtout de développer mon expérience du terrain. إذا هذه الجملة تعني أن هذا العمل سيعطيكم فرصة l'occasion de me familiariser un peu أي أنكم تندمجون في عالم الشغل le monde professionnel أي العالم المهني نقصد بها هنا عالم الشغل mais surtout de développer وأكثر من ذلك أن تقوموا بتنمية mon expérience تجربتكم du terrain أي على أرض الواقع أي أرض العمل. إذا نهاية هنا لدينا sérieux إن كنت مذكر تكتب sérieux وإن كنت أي أنك sérieux أي أنك جاد أو sérieuse جادة إن كانت مترشحة ستكتب sérieuse consciencieuse et ou bien consciencieux et dynamique. J'ai la volonté d'intégrer votre entreprise pour parfaire mes connaissances. إذا هنا جاد واعي وديناميك أي أنك نشيط. J'ai la volonté لدي الإرادة d'intégrer votre entreprise أن أندمج في مؤسستكم pour parfaire كي أحسن mes connaissances معارفي et relever de nombreux défis وأرفع فيها عدة تحديات. Je suis de plus capable de m'adapter à toutes les situations. بالإضافة إلى ذلك أنا قادر على الاندماج في جميع الوضعيات. Qu'il s'agisse de travailler en équipe ou en autonomie par exemple. إذا أنا قادر على أن أعمل في المجموعة en équipe أو en autonomie أو بمفردي أي أنه يكون الطالب العمل يعتمد على نفسه إن اقتضى الأمر. إذا هنا توضح أنك لديك روح العمل في المجموعة ولديك القدرة على الاعتماد على نفسك في كلتا الحالتين. نمر الآن إلى الجزء الأخير وهو جزء la politesse وهي تقديم الاحترامات لصاحب العمل. Je vous prie ainsi de trouver ci-joint mon curriculum vitae que vous apporterez des précisions sur mon parcours et je me tiens à votre entière disposition pour tout entretien afin de vous exposer de vive voix mes motivations. إذا هنا تذكر أنك وضعت له سيرتك الذاتية وتطلب منه أن يقوم برؤيتها ليعرف جميع خبراتك ويعرف جميع مؤهلاتك. Dans l'espoir que ma candidature retienne votre attention. إذا هذا الجزء الأخير هو جزء تقديم الاحترامات لصاحب العمل. Dans l'espoir que ma candidature retienne votre attention. إذا تحت أمل أو في أمل أن يأخذ ترشيحي اهتمامكم. Veuillez croire. تفضلوا بتصديق مدام مسيو سيدي أو سيدتي. وإذا لم تكونوا تعرفون من هو صاحب الشركة أو جنس صاحب الشركة و uniquement مدام أو فقط تكتبون مدام أو مسيو إن كنتم تعرفون
من يرأس الشركة. إذا نفس الشيء هنا كما قمنا في مقدمة الرسالة. ويفضل أن تقوموا ببحث لتعرفوا جنس صاحب الشركة أو من يرأسها قبل أن تكتبوا رسالة طلب عمل. En l'assurance de mes salutations distinguées. إذا تفضلوا بتقبل جميع تحياتي المقدرة لكم. سيناتور الإمضاء وتكتبون اسمكم الشخصي والعائلي. إذا هذا كان أول نموذج للعمل، سواء كان طلب عمل لرد عن عمل محدد أو طلب عمل سبونتاني أو تلقائي. نمر الآن إلى النموذج الثاني. Alors on a un deuxième modèle de demande d'emploi. إذا نمر إلى النموذج الثاني وهو أبسط من النموذج الأول. Alors on passe au deuxième modèle. C'est l'un des parmi les meilleurs modèles de demande d'emploi. Premièrement, on écrit date, التاريخ, nom et prénom, الاسم الشخصي والعائلي, adresse, téléphone et mail. À l'attention du monsieur le président, directeur général de la société. إذا هنا نكتب إلى السيد الرئيس directeur مدير العام général de la société للشركة ونكتب اسم الشركة. Objet الموضوع demande d'emploi. طلب عمل. J'ai l'honneur de solliciter de votre haute bienveillance de bien vouloir accepter ma candidature. إذا هنا نكتب لدي الشرف أن أطلب من فخامة حضرتكم de bien vouloir accepter أن تقبلوا ترشيحي ma candidature. إذا هذه جملة معروفة جدا لطلب العمل. Je suis très intéressé par les activités de votre société, pardon. Je me permets de soumettre ma présente candidature pour un éventuel poste au sein de votre équipe. إذا هنا تقولون أنكم جد مهتمين بهذا العمل. إذا هذا الفراغ تملؤونه بمهنتكم. Très intéressé, جد مهتم par les activités de votre société بأنشطة شركتكم. Je me permets de soumettre ma présente candidature. أسمح بنفسي أن أضع تحت خدمتكم ترشيحي الحالي pour un éventuel poste لطلب عمل داخل أو برفقة مؤسستكم de votre équipe أي في مجموعتكم. Pour une meilleure considération de ma candidature, mon CV. إذا هنا نقترح عليه السيرة الذاتية. 6 juin, adresse en état de ma formation. Mes travaux et stages effectués. إذا هنا نقول أن لدينا خبرة عمل. Mes travaux أي أعمالي السابقة. stage تدريباتي effectués المنجزة. Un éventuel entretien me permettrait de vous étaler plus amplement mes qualités humaines et professionnelles. إذا هنا تذكرون أنكم وضعتم السيرة الذاتية برفقة الرسالة كي يقوم صاحب العمل بقراءتها.
un éventuel entretien. إذا هنا تدعونه بأن يقوم معكم بلقاء entretien me permettrait الذي سيعطيكم فرصة de vous étaler plus أي أنكم في النهاية سيعطيكم لقاء entretien كي توضحوا أو كي تفصلوا أكثر تجربتكم في العمل mes qualités humaines أي ميزاتي الإنسانية البروفيسيونيل المهنية. إذن رسالة جد مختصرة في النهاية تقولون dans l'attente de vous rencontrer prochainement أي في انتظار أن ألتقيكم قريبا prochainement je veux prie de croire monsieur أدعوكم أن تصدقوا سيدي l'expression de mes sincères salutations. إذن هنا تقومون بتحيته أي تقديم التحية الخالصة signature إمضاءكم prénom et nom. إذا كان هذا النموذج الثاني لطلب العمل هو نموذج مختصر وفي نفس الوقت متكامل. إذا أتمنى أن تكونوا استفدتم من هذا الفيديو وهو تم تقديمه طلبا لأحد المشتركين الذي طلب مني أن أقدم كيفية كتابة طلب عمل لفرنسا. إذا هو يريد أن يقدم طلب عمل لفرنسا. نتمنى له التوفيق إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.